وقف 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 وقف. الاخوان، السلام عليكم. اخوان، لقيتونا مناقرين انا والشمالي وياسين على واحد القضيه. انت شنو قلتي دابا؟ انا كنقول الطوموبيل بامور في الهبطه غت consommer اكثر من ال vitesse. حتى انا كنقول بحال هكا. انا خصني الموتور عامر في الهبطه. ياسين، واش شاد فينا ولا كتهضر معنا بصح؟ ياسين قال لنا لا، عطيها بامور اصاحبي باش ما ت consommer ش الطوموبيل، وبدا كيضحك، ما عرفناش واش كيقردنا ولا ما نعرف. المهم، بالنسبه لواحد القضية اللي غنتيستيوها نيت دابا في هاد لا. الطوموبيل. تنشوفوا ياسين شنو يقول. الطوموبيل بامور في الحدوره راه خطر. خطر. هذه اول حاجه. من ناحية ال frein كيسخنوا من ناحية ال plaquettes. ال frein وال plaquettes وما غتحكمهاش. ما تحكمهاش يعني. طبعاً. الطوموبيل كتبقى غادا خاويه. غتكون مثلا عاطيها ال vitesse غير الكبيرة ماشي الصغير باش تمشي مرتاحة. مثلا دابا هنا نقدروا نهبطوا مثلا ب deuxième. وهنا نشوفوا. غت consommer، نشوف غنتيستي consommation. الطوموبيل اخي. راه أيوب. الا هبطتيها بامور غت consommer اكثر من وهي vitesse. دابا غنهبطوها حنا بامور وغنشوفوا ال consommation شحال غطلع وغنعطيو la vitesse ونشوفوا ال consommation واش غطيح. سير على الله. سير على الله. المهم. المهم، شو وري لهم ال vitesse، غنهبطوها بامور. بامور، طلق دابا. هاي دابا حاليا هاي بدات كطلع ال consommation 2.93% بامور الاخوان، دابا شفتوها؟ بامور. دابا الاخوان، ها هي بامور كما كتشوفوها. ها انا غنسيب لها ال vitesse، عطي ال troisième، ها انت. دوز انت troisième. ها الموتور عامر دابا، هبط لي على ال consommation، هبطات لل zéro، فهمنا؟ هبطات لل zéro واخا كنقيس ال frein وال servo يعني كيجبد البرد من الموتور، consommation zéro. خلاصه القول ان البامور في الهبطه ما خدامش نهائيا. لا من ناحية الاقتصاد لا من ناحية ولا من الاقتصاد، ناحية السلامة ديالك. السلامة ديالك، كلشي ما خدامش كاع. فهمتيني؟ وتا لا كنتي عندك الفكرة ديال راه الا درت بامور ما غادي نقتصد، بالعكس، بامور غادي تاكل لك اكثر من وهي vitesse. هادشي اللي كاين في الفيديو. تحياتي، معلومات تقاسموها معكم ساعة الإخوان. سعيده. والله المهم غالبا 99% عارف و1% ما عارفش، حنا مع داك ال 1% ان شاء الله.